سلام سلام، ان شاء الله تكونوا كاع بخير. انا ça va الحمد لله يا ربي. اليوم جيتكم بفيديو اللي كنت نقارع فيه في بالك في مدة 12 شهر هكا وانا نقارع في هذا السكن. المهم كما تعرفوا الاستفادة من السكن الوظيفي شوية صعيبة في بلادنا، ماشي كاع يقدروا يسكنوا في السكنات الوظيفية، وراكم عارفين فيها النقاط، surtout اللي ما يكونش عنده اولاد. هذه هي النقطة الكبيرة اللي تكون صعيبة في السكن الوظيفي. والحمد لله حنايا استفدنا من السكن الوظيفي، واليوم راح نوريكم السكن الوظيفي اللي رحت ليه، وما من نعطيكم جرعة من الأمل من السكنات الوظيفية. هي من المعروف في المنشورات تاع الفيسبوك، في اليوتيوب، معروف باللي السكن الوظيفي toujours مهمشينه، toujours ماشي مخدوم، toujours حاشاكم موسخ، toujours فيه les couleurs، البنتوره كاع les couleurs، rose، احمر، خضر. المهم كل ما نشوف انا سكن وظيفي في المنشورات نلقاه خراب، نلقاه كارثة. اليوم شغل بغيت نعطيكم امل كبير في السكن الوظيفي، وما بغيت نوريكم الجهة الايجابية في السكنات الوظيفية. يعني ما كانش حاجة سلبية الحمد لله يا ربي، لقيتها في هذا السكن الوظيفي. كما كنتم تشوفوا السكن الوظيفي هذا يتكون من 3 غرف ومطبخ و douche و toilette حاشاكم وصاله تما F4. الحاجة الشابة والمليحه اللي لقيتها في هذا السكن الوظيفي اللي دات انتباهي هي البنتوره، البنتوره النقية جديدة، مبنترينهم ب couleur شابه، يعني couleur tendance اللي هي ال gris. ما كاش couleur كيما قلت لكم احمر خضر اصفر، هادو les couleurs كاع ما كاينش، وانا déjà نكرههم. انا في les couleurs وفي التبنتير، نبغي ال beige، gris وال blanc، هذا ما كان، ولقيت ال gris الحمد لله يا ربي. المهم كيما راكم تشوفوا، شفتوني déjà في بداية الفيديو وريت الطريق، هذيك الطريق كي جينا رايحين الولاية اللي عطاونا فيها السكن الوظيفي. جينا من بلعباس، سيدي بلعباس، الولاية هذه اللي جاية في الصحراء. كيما راكم تشوفوا هنايا وريت لكم البنتوره، وريت لكم تاني الحيطان، وريت لكم الارض، راني نوري لكم كلش. الجماعة تاع ال groupe ان شاء الله كاع تعيشوا هاد اللحظة تاع الاستفادة من السكن الوظيفي ان شاء الله يا ربي على هلا، ان شاء الله كاع تستفادوا. المهم كيما نعرفوا قلت لكم السكن الوظيفي، غادي نقعدوا فيه يعني وقت مؤقت محدد، ماشي غادي نقعدوا فيه عوام ولا حياتنا complète، على حسب المدة اللي نخدموا فيها ان شاء الله يا ربي. وثاني هذا السكن الوظيفي هو قرار اداري، يعني ماشي غير من راس ونجو نسكنوا كيما سقساوني بعض الاخوات في الفيسبوك. المهم نروحوا للكوزينه. كيما راكم تشوفوا هذه هي الكوزينة، الله يبارك شابه. كيما قلت لكم ال couleur اللي نبغيها لقيتها في كاع الديار. كيما راكم تشوفوا ال faïence كما راكم تشوفوا نقية، كان خاصها مسحه، وشغل ال carrelage كان خاصها نقا تاني، خاصها نقا بزاف ماشي غير شوية، من فيها الصدى هذا ما كان. يعني البلايص كاع ملاح، كاين غير يجي هكاك شغل البلايص اللي فيهم صدى حكيتهم ب l'acide ومازال شوية ما راحوا. قلت كل خطره نحك بلاصة، كل خطره نحك جهة ان شاء الله حتى نقيهم كاع. وكما قلت لكم، toujours نشوفوا في فيسبوك، المنشورات هذو تاع السكنات الوظيفية toujours نلقوهم خراب. المهم هنايا كل وحده وظروفها، وكل وحده وكيفاش لقات السكنة. قادر تكون دخلتها شهر ولا شهرين ولقاتها مسخه، عاودت خرجت كيما راهي وراحت كرات ولا حاجة كيما هكا. المهم احنا نخلوها للظروف احسن ما نعايروا ولا نقولوا كلمة ماشي مليحة. هذه هي. انا ان شاء الله يا ربي يقدرني كيما لقيت السكنة هذه ان شاء الله نردها خير من اللي لقيتها. انا malgré لقيتها مليحة، لقيتها شابه، لقيتها اكثر من ما كنت نتصور، ان شاء الله نردها اكثر من اللي ما راكم تتصوروا ان شاء الله. كما كنتم تشوفوا هادو المواعين اللي جبتهم، حنا كما قلت لكم غادي نقعدوا وقت محدد، يعني maximum 5 شهور. كما كنتم تعرفوا كاين اللي يعرفوني، خليت داري في بلعباس اللي هما سكنات عدل، اللي هادو كارثة، اللي ما شفت منهم الخير، ما شفت منهم حتى حاجة شابه في هذيك السكنة. يعني شغل شريناها حيطان وضاله وصاي، البنتوره ما مليحة، عاودنا بنترنا ال dalle de sol ماشي مليح كاع، وحده طالعه وحده هاوده، المهم كارثة وصاي. هاد السكن الوظيفي اللي سكنته حاليا. يبان لي هو ال meilleur في هذاك السكن اللي كنت ساكنة فيه تاع عدل. المهم انا جبت كاع صوالحي، ما خليت حتى حاجه، خليت غير la coiffeuse وخليت يعني هكا اشياء بسيطة اللي ما عندهاش حتى معنى في الحياة اللي غادي نفوت فيها في بشار. ديت كل شيء معين، ما خليتش كاس، ما خليت مغرف، ديت كلش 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 كلش. نهار اللي حطيت منشور في فيسبوك قلت لهم بلي ديت كلش، كاين ناس انخلعت قالوا لي علاه ديتي، كنت ديتي غير زوج كيسان غير انت وراجلك، غير زوج كيسان، زوج مغارف، زوج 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 زوج. وانا شغل عشقي للمطبخ وعشقي للاواني هادو، قادر نخلي قش، قادر نخلي مكياج، قادر نخلي شحال من حاجة، بصح الماعين اللي ما نقدش نخليهم. شغل ربيت عليهم الكبده وشريت بزاف صوالح من قبل ما نتزوج وانا نشري نشري نشري، ما جاياش نخليهم. و surtout في رمضان كيما نعرفوا المايده شغل حنا نتشهاو هكا، تشوفي شغل ناكلو بالعين، نشوفوا الماعن، نشوفوا الماكله. المهم انا ديت كل شيء، ما سمعت حتى واحد، ما سمعت الراي حتى واحد، ديت كل شيء ياك ماعين ماعيني والدار دارنا، وندي شا نبغي ونطيب شا نبغي ونحط فاش نبغي. كما راكم تشوفوا ديت كلش هنا، كما راكم تشوفوا راني نعاني هنا، كنت وحدي. راكم عارفين الرحلة واعرة بزاف، الرحلة صعيبة كشغل فيها الف محنة. والله انا jamais جربت الرحلة في حياتي زعما وحدي، هذه اول رحله ان شاء الله، ومازال باقيين الرحلات جايين. المهم الله يقدرنا وصاي. كما راكم تشوفوا انا نعطيكم ان شاء الله افكار اللي حطيت فيهم معين، ما كانش حاجة تهرست لي، كاس ما تشقمش، ما تشقمش ولا تهرس ولا، الحمد لله. كما راكم تشوفوا السلة اللي حطيت فيهم بالك شفتوا في اللي من قبل. هنا هاد الصوالح تاع اللوح، ماعين تاع اللوح اللي عرفتهم باللي ما يتهرسوش، حطيتهم في sachet normal. قلت نستغل هادوك السلة اللي باقيين، نستغلهم في حاجة تاع زداج ولا حاجة fragile. كيما راكم تشوفوا هنايا، هنا شغل هاد السلة ال rose يا ربي normalement كانت فيها الصوالح الغرافه الى راني عاقلة. المهم هنايا كي وصلت للدار بديت نخمل، قلعت هادو الصوالح تاع السلة حطيتهم في البلاكار، ودرت صوالح تاع اللوح هنايا parce que ال placard ما قدنيش، و même هذيك الجهة اللي تجي تحت لافابو تاني ما قدتنيش، حطيت فيها صوالح اللي ناكلو فيهم دايما. وكاين تاني كراطين حطيت فيهم ماعين، وكتبت في الكرتون كتبت حاجة بلي fragile، زعما باش كي يرفدوها ولا mon master كي يرفدها ولا اي واحد يرفدها، كي يرفدها يحطها غير بالعقل عليه ويحطها في بلاصة مليحة ما تكونش فوقها حاجة. المهم كيما هكا هاد الفكرة اللي جاتني في راسي، و même سكوتشيتهم غاية، كي سكوتشيتهم ماشي شغل غير سكوتشيت من الفوق بلعت وصاي، لا كشغل بابا عطاني واحد العفسة الله يحفظه، كي شغل زيرت الكرتون غاية طبسته شوية من ومن وسكوتشيت، باش كي سكوتش ينجبد هكا شوية ولا يقعد غير في بلاصته، الكرتونه ما تتعرضش بزاف وما شغل ما تتهرسش اي حاجة. هنا كيما راكم تشوفوا البلاكار، هاد البلاكار ما نكذبش عليكم خواتاتي، انا نهضر الصراحة ما جايش نكذب ولا نهضر نيشان. هاد البلاكار شريته قديم، شريته 600,000، ما شريتش حاجة جديدة، قلت ان شاء الله حتى كي نستقر في السكن تاعي باذن الله نشري جديد ونشري حاجة شابه ونشري حاجة لوكس، ما نشريش يعني كيما راكم تشوفوا هذا غير تاع التدمار. هذا ما كان. كما راكم تشوفوا هنايا الماعين ديتهم كاع هنا، راكم كل طبقه ودرت لها ال service تاعها. هاد ال service يقتلني تاع الطين، شباب بزاف، حطه تاع شابه، الماكلة تجي فيه مجمره، تجي بنينه، و même كي تشوفي في العين، المهم شباب بزاف. انا كما راكم تشوفوا كاين شي صوالح حطيتهم في القجوره كيما الكيسان تاع القهوة اللي عندي فيهم كشغل 4 pièces ولا 2 pièces حطيتهم تما. انا هذه تاع salade de fruits، وهنا تاني هذا حطيتهم في القجوره parce que جايين شغل ماشي بزاف، يا ربي واحد 9 pièces ولا وزوج كيسان، كي شغل étage درت له service وحده. هاد ال service تاني شباب سقسوني عليه في المنشور بزاف، هذا شريته من Palais d'Or في وهران، نقام لي واحد 500,000 هكا، 510,000 هكا. فيه زوج غرافه، زوج طباسه كبار، طبسي طويل، وزوج طباسه هذوك اللي جورجيين عندهم اليد. وهنايا تحت حطيت كاع صوالح ال doré كيما البراد تاع لاتاي، الكيسان، الكيسان تاع لاتاي، كيسان تاع ليموناد، المهم اي حاجة شفتها doré. حطيتها هنايا. ما نبغيش نشوف حاجة هكا doré مع حيه وحده اخرى. المهم كي شغل malgré واحد ما غادي يدخل عندي ولا واحد يشوف، بصح l'essentiel كي نبغي نحل هكا نلقى راحتي. كيما راكم تشوفوا هنايا نروحوا لل douche و toilette. كيما قلت لكم انا لقيتها نقية، ماشي زعما حطيت جهدي ولا حطيت دراهم ولا يا ربي شريت واحد 6 قرع تاع l'acide ولا ماشي حاجة كبيرة. المهم هذه في حياتنا اليومية في دارنا normal نديرو هاد الصوالح. كيما راكم تشوفوا هنايا درت l'acide باش نحك هذاك l'espace ما بين ال dalle de sol. وهنايا هنا عندهم شوية الماء ما يجيش، يجي من 3 ايام 3 ايام. هذه اللي هي اللي راهي غبنتني بزاف في هاد السكن. ما نجمتش نجيب citerne تاعي parce que راكم عارفين غير 6 شهور، وزيد citerne كبيرة كون ندخلها في l'auto ما غاديش يبقاو لي البلاص بزاف صوالح. المهم كما راكم تشوفوا هنايا كملت مع الدوش وسيقته وحكيت شوية ال peinture اللي كانت باقية. وهنايا نروحوا للصاله. كما راكم تشوفوا ديت ال télé ندمت لي ما ديتش هذيك تاوعه وين يتعلقوا ال support تاعه، parce que des fois نخاف هكا يطيح لي parce que جاي شوية ثقيل وشوية كبير. كما راكم تشوفوا هنايا بديت نخمل في الصاله، ديت الحاجة اللي نسحقها بزاف. هنا كم تشوفون راني نقي في الطاقة، عندهم الغبرة بزاف. هي ساعة زعما سبحان الله من عند ربي، بصح كيما نقولوا حنايا العجز بزاف عندهم. ما لقيتش حل لهاد المشكلة، ما على باليش كيفاش ندير. قلت بالك نجيب كاش بدعيات قدم ولا اللي ما نسحقوهمش نشمخهم كي يجي هذاك العجاز ونحطهم هنايا باش ما يدخليش في الدار، parce que malgré نكون مبلعه الزاج ومبلعه هذاك ال rideau تاع اللوح يدخل نلقاه في الارض. هنا تاني بديت كيما راكم تشوفوا درت bassine كبيرة فيها اومو جافيل وبديت نحك على ندايبي. راني وحدي، راني في الغربة، تا واحد ما كاين، تا واحد ما يجي يعاون، شباغي ديروا، هذه هي الدنيا. معليش الحمد لله يا ربي. هنايا كي سيقت، هنا راني مسيقه ولا مازال؟ لا normalement مازال، والله ماني عاقلة parce que الفيديوهات هادو كاع قدم، راني بالك في شهر ولا ملي سكنت وهذا وين راني نبدا ندير فيها. هنا درت في هاد البلينتات درت هذاك ال produit تاع الزاج باش يعطيني لمعان في هادوك البلينتات. هنا نروحوا للكوزينه، راني نخروط فيكم شوية، خطره كوزينه خطره دوش خطره الاخر نعاود نولي كوزينه. المهم هنا هادو الطباسه اللي شغل اللي نبغيهم جاي نقدم كيما راكم تشوفوا. هادو 3 طباسه كاع لايمتهم من عند خالتي ومن عند اختي ومن عند ماما، طبسي طبسي طبسي، parce que يعجبني هذاك الموديل جاي تاع بكري، يعجبني بزاف. كيما راكم تشوفوا هنايا اللي هي حطيت الصوالح بلا ما درت étagère واحد اخر، وندير تاني les oras. هنايا بغيت نوريكم هنا normalement في الطابله الاولى تاع رمضان اللي فطرته في هذا السكن، بغيت نوريكم شا درت فطور. و même نوريلكم ال décoration اللي درتها. انا نبغي ال décoration كشغل قبل ما ناكل، نبغي الحاجة تكون مستفه، نبغي هكا لبغا طبسي هكا يكون مستف، ما يكونش معوج، يكون في بلاصته ويكون مليح. المهم ان شاء الله تاني نحط لكم كاع les vidéos اللي حطيتهم في رمضان، ندير لهم vidéo spéciale وحده ما ندخلهاش مع هاد الفيديو تاع سكن وظيفي، نديرهم كاع ونوريه لكم. و même تاني ان شاء الله نحط لكم الفيديو تاع العرضة اللي كنت درتها، اللي بزاف ناس عجبهم هذيك العرضة، عجبتهم بزاف، والحطه والديكور والسلاطه. هنايا نروحوا للدار التالية، هذه ما نباليش على نكرهها والله، ما فهمتش علاه نتوما تاني كي تروحوا لدار هكا. اسمحوا لي قلت لكم نتوما تاني تكرهوا هكا دار من الديار ولا غير انا ما فهمت. انا هاد الدار ما بغاتش كاع تدخل لي في قلبي وما بغاتش تدخل في راسي. راني حاطه فيها الكراطين ما بغيتش نقيسهم، surtout تاع ال télé، تاع الجانكر، تاع ال climat، هادو كاع ما بغيتش نقيسهم باش الخطرة الجاية ان شاء الله كي نعاودو نرحلو نبلاصيهم في كراطينهم باش ما نغبنش. surtout ال télé هو اللي عليه العمده، بالك ال climat كاع وراهي برا، بالك هكا كاع تجي فوقها حاجة ولا ما تتخسرش، بصح ال télé هو اللي عليه العمده. المهم كما قلت لكم الكراطين كاع ما قصهمش، même الكراطين الصغار تاع الاومو تاع الطعام هادو كاع ما قصهمش، parce que على بالي غادي نسحقهم منا لقدام، ويجي ان شاء الله وقت قبل ما نرحلو هكا ب20 يوم ولا نبدا نستف فيهم صوالح باش ما ننغبنش. المهم كما راكم تشوفوا هذه هي الحطه الزوجة اللي حطيتها normalement النهار الخامس ولا السادس، مانيش عاقلة نيشان. المهم هذه غير انا والزوج كما راكم تشوفوا هنايا. ما على باليش علاه تشهالي في الروز هكا، مع انا هو يعطيني في la recette ويقول لي ديري منا ومنا، ما فهمتش هذيك la recette كي دايرة. المهم كي قال لي روز بيض معاه la sauce حمراء درتها كيما ما قال لي راسي وصاي. المهم نروحوا لل service الثالث هذا تاع الطين اللي قلت لكم يعجبني بزاف، ما على باليش علاه نريح فيه شغل كي نشوفه نحس بالراحة، ما على باليش علاه والله، surtout انا نميل لهاد الاشياء التقليدية. وهنا نعاود نديكم للدوش نهبلكم معايا، نوري لكم اللمسة الاخيرة تاع الدوش. كيما راكم تشوفوا حطيت صوالحي، حطيت ال machine à laver. ال machine à laver هذه كوندور مليحة فاش في حاجة واحدة اللي هي قادر تتمشى بلا l'installation تاعها، كي شغل تعمريها بالبيدو ولا بال tuyau normal. هذه الحاجة اللي عجبتني فيها، parce que هنايا ما قديتش ندير لها installation اللي حتى يجي اللي يخدم هاد الصوالح وكاع، وراكم عارفين باش تلقوا واحد confiance وتجيبوه يخدم هاد الصوالح اللي قد طول شوية الحالة. ثم انا غسلت قريب زوج خطرات ولا ثلاثة بها. المهم انا ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو، ان شاء الله نكون مديت لكم حاجة ايجابية على السكن الوظيفي، وان شاء الله الله لا يحرم من الموظف، من اي موظفة ولا موظف من السكن الوظيفي، surtout اللي يكون محتاج، parce que نعرفوا كاع الكرا صعيب، وحالة المرأة اللي تكون بعيدة على راجلها تاني يعني حاجة واعرة بزاف. المهم انا ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو، ما تنسونيش ب abonner و j'aime وتفعلوا الجرس. ونزيدكم تاني حاجة اخرى اللي هي ركن الصالات اللي كنت درته تما. انا نخليكم شيرات، سلام.